الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر فيوم ينفخ في الصور يوجد لدينا نفختان، النفخة الأولى والنفخة الثانية، ونحن نشكل لهما محور الارتكاز القائم على هذا الجسد القائم على مثلث 60 70 فوق ال70 ضف على الله في الدائرة المغلقة في السماء اللي بتشكل لنا مجرة كونية، ونحن هنا عايشين في الذرة بتاعتها اللي مسماه جذور الشجرة اللي بتأتي أكلها في هذه الدائرة المغلقة في السماء. فالنفخة الأولى يوم ينفخ في الصور، نفخ النفخة الأولى في أبونا آدم حتى يشكل نواة يتعنصر منها أمنا حواء ويتشعب منها الشعوب القائمة على 7 مليار الآن. فهنا جسد لنا رب العرش العظيم مثلث عظيم قائم على النفخة الأولى في الصور اللي هيشكل الآن من خلال اللبنة الأولى اللي بتشكل لنا نواة أبونا آدم،
ينشق من خلاله ضلع الأعوج أمنا حواء، والأعوج تعني الكثير والكثير وتعني خير الكثير، إلى أن يشكل منا عنصر حتى تستقر الحياة وتستقيم الحياة، وهي سر الاستقامة، لأنها تشكل العقل. هي من تجهز في المطبخ رئيسا للجمهورية أمين، هي من تحضر في مطبخها وزير خارجية يتميز بالسماحة والكلام الطيب ويكون خير رسول، وتربي في مطبخها. ده طبيخ بالتقليد تقدر تستخدمه في المطبخ المسمى بالمثلث الكوني. لديه مطبخ يعد أمة، لأنها تعلمه الحركة كيفية الرئاسة، لأنه هو اللي هيحكمها وهيكون أمين عليها. تعلمه كيفية السفارة، إنه يكون سفير يتميز بسمات قائمة على مصداقية أمام نفسه، لأن الله يراها من خلال الروح الرقيب، والنفس تشكل العتيد، وهي على هذا الجسد بصيرة حتى تبصر إلى أين أنت ذاهب. ده مطبخ يسمى مطبخ المثلث الكوني، بهارات العين، متعة العين، لأنه نور. المثلث نور أينما وليت وجهك الكريم. بمقياس ذرة كرمه رب العرش العظيم من خلال النفخة. فالنفخة الأولى كونت لنا اللبنة أبونا آدم، والعنصر أمنا حواء اللي هتهيئ أبونا آدم إنه يبقى آدم، ومن خلال ذريته اللي هي رقم 3 اللي هتؤدي لوضع الديمومة في الأرض القائمة على الشعوب بقانون تأتون فرادى ووفود، القائم على قانون وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. فلا بد أن نحترم الروح النفخة، لأنها هي اللي في الصور ونفخت بالحق. جاء اليوم على أولاد آدم أبنائه يفضلوا ماسكين في آية قابيل وهابيل. ما أنش الأوان مع الطفرة العلمية اللي إحنا فيها، مع مراعاة شوية مية الجرونة زي الخرفان؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. هو من يقتص وهو صاحب القصص المبين. إن لم تراه فهو يراك من خلال النفخة البصيرة على نفسك الأمارة بالخير، تقدير العزيز الرحيم بميقات معلوم يسمى ليلة القدر، خير من 1000 شهر. وعندما تعي 1000 تجد نواة كاملة مكملة، ومحتاجة الأخذ بالسبب علشان نخترق 1000 برقم 1 اللي هيشكل نواة، يشكل لنا نواة يتعنصر منها عنصر ويؤدي إلى شعبة مثلث آخر فوق 1000. يعني ما احنا ما خدناش بالنا من ميقات 99. وعندما عرفنا ببداية الخلق النشأة الأولى عرفنا وقال لنا وكنتم أزواجا، يعني وكنتم فيها جمع أزواجا، صفة الجمع أيضا ولكن بشكل ديسكة مضغوطة في زوجين رق يسموا أزواجا ثلاثة يساوي 6، إلى أن تأتي ذرة النار تحلل هذه الديدان المتعفنة القائمة على ترتب مع مراعاة وضع الديمومة، وانظر إلى القبور مع مراعاة الديمومة القائمة على الذرة. صار القبور مرها من فم الخياط. يبقى هنا تحلل الجسد بمقياس مثلث نواة الذرة أن يمر من فم الخياط ويعرج الزوجين. النفس إن كانت أمارة بالسوء فهي تحت في الأسفل، وإن كانت مطمئنة تسكن الوسطية، وإن كانت لوامة تسكن الوسطية. لما فعلت هذا وتتوب. والدرجة العالية الرفيعة المطمئنة، يبقى الخبيثة اللوامة المطمئنة
علنا أن نكون من اللوامة وخير الأمم الوسطية. فهنا نرى المثلث بعين اليقين من خلال البصر والبصيرة، لأن المثلث سحر مبين، كما كانت عصا سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام عندما ابتلعت سحر كل السحرة المحترفين. ولكن كانت عصا سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام أمر رباني تبتلع كل ما هيئ لهم أي شبه لهم بقانون مثلث نواة الذرة، ألقها ولا تخف. فألقها تعني النواة، أي النواة اللي هناخد من خلالها المثلث اللي هنخترق به الألف مدار النجم ونعرج بالألف الواحد. بقانون المثلث العروج المبين في ليلة مباركة خير من 1000 شهر، وعندما تعي وجد لك النواة اللي هينشق منها العنصر إلى أن يجد شعبة، يبقى أنت ضفت زوجين. ارجع كده لل99 تجد وكنتم أزواجا ثلاثة. عرف أن بداية التكوين تبدأ من الزوجية، لأنه يعلمك بهذا القانون أنه أحد فرد صمد خلق الأزواج كلها. حتى تعي أنه قائم بذاته سبحانه وتعالى، واحد أحد فرد صمد. ولكنه وطأها حتى يباركها لنا. نسله المكون من مثلث النفخة المسماه بآدم، نواء من حواء، عنصر الأبناء رقم 3 الشعب. ومن خلال هذه النفخة تكون منها بنيان مرصوص يسمى مسلمة نواة، اليهودية نواة، المسيحية نواة، وأهل الدين لهم حق الاحترام والتقديس لأنهم يعوا معنى الروح. النفخة الثانية عندما تراها كالمهل من خلال الروح، لأن الروح دي بتريك وجه الله مباشر، ودي اللي ينتظرها أهل اللب اللي بترتعد فرائسهم في ليلة مباركة يدعون الله للأمة بالخير بكل ديانته، والكافر إلى أن يجعلنا سبب ونهديه إلى الصراط المستقيم، لأننا المثلث مكون من نواة، المسلمة اليهودية نواة، المسيحية نواة، بنيان مرصوص يشد بعضه بعضا إلى أن يصل عنان السماء. ولابد قبل أن يصل إلى عنان السماء يركز وليس يركز. يركز صفة الجمع على الفئة الضالة المسمى بالكافرة. وإذا أطعمت البطون استحوذت على الأذهان، تفرغوا لك ولعلمك وبقوا لك ساعد مبين. فهنا عندما نفخ في الصور النفخة الأولى كون لنا هذه الشجرة المكونة من 3 عناصر: الروح، النفس، الجسد. الروح تديها أبونا آدم النفس الأمارة ب3 صفات اللي هيحكموا الأم الكبرى، لأنها هي الأم بمقياس مثلث نواة الذرة. ولذلك ركز المثلث على أن الأب نواة ذكره مرة واحدة والأم 3 حتى تعي المثلث. إن ما كنتش واخد بالك من النواة، أول رب في الأرض بمقياس مثلث نواة الذرة من قبل رب خالق إلى رب مخلوق، يكون لنا مقياس حتى نكون له ورثة أرباب الله في الأرض، أي القائمين على الروح والنفس، وننسى الجسد لأنه ميقات مبين ومعلوم 60-70 فوق السبع. ينفخ النفخة الثانية عندما
تشكل النفخة الروح اللي أنت بتتنفس بها عندما ترى آنذاك السماء كالمهل لأنها مهل بمقياس مثلث نواة الذرة، فما بالك عندما ترى الروح اللي تجسد لك وجه الرحمن وفيك حسابك. النفس الأمارة بالسوء إيه موقفها؟ واللوامة إيه موقفها؟ والمطمئنة إيه موقفها؟ هو ده المثلث المحتاج لتدبر في المثلث الكوني العظيم. إلى أين نحن ذاهبون بهذا الجسد القائم على 60-70 فوق ال70؟ أنرثها ولا للموت؟ يعني توجد آيات بتقول لك يعني بعد كده الرسول يدعونا لما يحيينا، يعني احنا اموات. فمطلع الفجر هو الاحياء، ومطلع الفجر قائم على فناء هذه الذره، بيطلع فجر لا مشرق له لا مغرب له، مع مراعاة وضع الديمومة هنا المؤدية إلى هناك. هل امتلأت هل من مزيد وتأتون فرادى ووفود؟ علنا أن نتدبر الحركة الكونية الموضوع فيها بقانون المثلث الكوني المسمى بالديمومة القائمة على زوجين الرتق زائد ذرة نار، وهيئت لك 7 مثانة تعمل بقانون الاكتفاء الذاتي. الاكتفاء الذاتي، الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة أمنا حواء عليهما الصلاة والسلام، لأن الأبناء مانيش عارف هل تجوز عليهم الصلاة والسلام ولا لا. أنا عن نفسي لا تجوز علي لا صلاة ولا سلام، لأني أعمى، عشت عمري أعمى، لا أرى المثلث، ضليت الضلال المبين. وبقانون المثلث بيقول لك النفخة الأولى يوم ينفخ في الصور شكل لنا الطاقة الثابتة أبونا آدم زائد ثبات الطاقة أمنا حواء يساوي حركة دائمة شعوب، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا أنكم مثلث قائم على 3 لبنات يبنوا سور في الدنيا، يقام على شجرة طيبة تظللها شجرة طيبة نزرعها احنا هنا حتى تقام لنا في السماء. احنا ايه اللي بنعمله؟ ايه اللي بنعمله ده في انفسنا؟ لان وما كلكم الا نفس واحده. مين يهون؟ مين هاين عليه يشوف اللي بيشوفه حتى وان كان بلا ديانه؟ ومسؤولين نهديه. هو فيه ايه؟ ده المثلث اللي فيه، والمطلوب احنا نجيب. بقانون فرض كفاية فاضل. عندي وقت كتير. فالنفخة الثانية عندما يفنى المثلث 60-70 فوق ال70، تعرض الروح معها النفس حتى تسكنها ما تستحق من درجة، وتعرض إلى بارئها.